ناخذ كاس سوا؟ ايه why not؟ بركي عشية إذا بتحبي. اليوم عشية ايه ما عندي شيء. والله؟ طب فينا نبلش سكرة من هلا لكن؟ تيجي ناخذ كاس على البار؟ okay هلا؟ ايه هلا. يلا why not؟ يلا اسبقيني. okay. اكل بذوقك تعبان على لسانك. ولي يخرب بيتك.